الإسلام والمسلمين ودمغ الكافرين والمشركين، والصلاة والسلام على رسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر المحجلين. أما بعد، أيها العباد، أرض فلسطين أرض الأنبياء والمرسلين، ومن سوء حظنا أننا بدأنا نعتبر معاناة إخواننا الفلسطينيين جزءا من الحياة الطبيعية. فيا معاشر المسلمين، اعلموا أن الدين عند الله الإسلام، فالإسلام دين أمن وسلام، الإسلام دين أخوة ودعوة، الإسلام دين محاسن ومكارم. فإن المسلم يعيش في هذه الدنيا لعقيدته التوحيد والرسالة. أخبر سبحانه وتعالى: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. نعم، نشاهد في كل زمان أن أعداء الإسلام والمسلمين لا يزالون يظلمون، يحسدون، يفسدون، يعاندون، فكأنهم قد ملأوا الأرض فسادا وملأوها ظلما وعدوانا وحسدا وطغيانا، إثما وعصيانا، والله المستعان وإليه المشتكى والمفزع. أخبر النبي صلى الله عليه وسلم: لو لم يبق من الدنيا إلا يوم ليبعث الله رجلا منا يملأها عدلا كما ملئت جورا. رواه الإمام أحمد رحمه الله تعالى. أمة الإسلام والقرآن، أخبر النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم في حديث طويل عن أشراط الساعة، منها فتح بيت المقدس وهو المسجد الأقصى في فلسطين. عباد الله، بيت المقدس معدن الأنبياء والمرسلين ومدفنهم، أرض الشهداء والصالحين. بيت المقدس مقر الأنبياء ومهبط الملائكة، وهو أرض مقدسة مباركة. بيت المقدس أما فيه النبي صلى الله عليه وسلم جميع الأنبياء والمرسلين، فصلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. بيت المقدس مسحب للمعراج. بيت المقدس وضع في الأرض بعد المسجد الحرام بعد 40 سنة. بيت المقدس أحد المساجد الثلاث التي تشد إليها الرحال. نعم أيها المسلمون، روى الإمام أحمد رحمه الله تعالى أن الدجال يطوف الأرض إلا 4 مساجد: مسجد المدينة ومكة، ومسجد الأقصى والطور، والصلاة فيها مضاعفة. نعم، فلسطين عربية من بحرها إلى نهرها، ومن شمالها إلى جنوبها. نسأل الله التوفيق. فعن ميمونة مولاة رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها قالت: يا نبي الله، أفتنا في بيت المقدس. قال صلى الله عليه وسلم: أرض المحشر والمنشر، ايتوه وصلوا فيه، فإن صلاة فيه ب1000 صلاة. أخرجه الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه رحمهم الله تعالى. اللهم انصر إخواننا المظلومين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر عبادك المظلومين في كل مكان وحين. اللهم انصر عبادك المظلومين في فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى من الغاصبين الظالمين. اللهم عليك بالظالمين والمفسدين. اللهم انصر أطفال المسلمين في فلسطين. اللهم انصر نساء المسلمين في فلسطين. اللهم تقبل شهداء المسلمين في فلسطين. اللهم تقبل دماءهم. اللهم أدخلهم في جناتك النعيم. اللهم أهلك اليهود والنصارى كما أهلكت عادا وثمود. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم.
اللهم أرنا والمسلمين في عجائب قدرتك في أرض فلسطين. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا فأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل زمان ومكان وخاصة في بلاد فلسطين. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة. كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية سخرنا عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فمن ترى لهم من باقية. وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة فعصوا رسول ربهم فأخذهم أخذة رابية. إنا لما طغى الماء حملناكم في الجارية لنجعلها لكم تذكرة وتعيها أذن واعية. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة. فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ 8 يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد ولك الشكر. لك الحمد أنت أرحم الراحمين ولك الحمد أنت أكرم الأكرمين ولك الحمد أنت أحكم الحاكمين يا نور السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا الله يا رحمن. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.